السلام عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير. في هذا الفيديو ما غاديش نطول عليكم بزاف، اول فيديو ديالي في هذه القناة. المهم الموضوع ديال الفيديو ديالي نقدر نقولوا نصائح ولا كيفاش نقدر نتفادى شي واحد يسرقني في الشارع ولا شي واحد بغى يتعدى عليا. في المغرب كما كتعرفوا راه الشفرة كطرا في ثواني، ولكن كاين خمسة الأخطاء. بالنسبة لي خمسة الأخطاء إلا تجنبناهم نقدروا ما نتعرضوش للشفرة، أو على الأقل نقصوا من الاحتمال أنها توقع لينا. الإنسان كيكون غادي في التليفون كيبقى مركز على التليفون ديالو، يعني هذا خطأ. الإنسان ما تبقاش مركز على التليفون ديالك، ولا مشيتي في الزنقة راه الشفار كيتسنى غير لحظة باش تسهى اولا تقل الطاكسي ولا شي حاجة كيطير لك التليفون ديالك. بالنسبة للخطأ الثاني اللي كيبان ليا نقدر نهضر عليه، هو ان الانسان ما يحاولش يبين التليفون ديالو، سواء كان التليفون غالي او لا، باش ما شريتيه ما تبينوش في الزنقة، ما تبينش فلوس، حيت راه كيكون شي واحد ما عنده لا فلوس لا تليفون، كيبان ليه التليفون شي واحد كيهضر كيجي كيطيرو ليه. كيكون الانسان حاط فيه دم جوفو، تيكون شاريه بالثمن وتيصدق مضيع فلوسو على والو. حاجة اخرى نقدر نقول لكم واحد الخطا واحد اخر، هو الانسان كيمشي في شي شارع كيكون خاوي ولا زنقه خاوية، سواء بالنهار ولا حتى بالليل. اول ثالث حاجة، حاول دائما الانسان يبعد على الزنقة الخاويه، خصوصا في الليل، ما تمشيش في الزنقة اللي كانت خاوية. رابع حاجة اللي نقدر نقول لكم، ان الانسان ديما خليك هاز ال sac ديالك ولا cartable ولا sac à dos ولا تليفونك بطريقة اللي امنه. نحاول بغيت نهضر في التليفون نمشي لبلاصه عامرة بالناس، نحاول نعطي الظهر ديالي للحيط باش الشفار ما يلقاش شي خويه بيني وبين التليفون باش يديه ليا. حاجة اخرى، الانسان دائما ملي يكون كيتمشى في الطريق، اهم نصيحة خليك واعي بان الناس اللي دايرين بيك راه بزاف ديال السرقات كيتفاداوهم غير بالانتباه. الانسان ينتبه في بلاصتو، ما نهضر في التليفون دائما نشوف شكون اللي حدايا، نجلس في قهوة ولا نجلس في شي حانوت ولا شي محلبه ولا اي حاجة، على ما نهضر ندير l'appel ديالي ونقطع التليفون ونخبعه في بلاصة اللي تكون بعيدة على الشفار اللي.